سلام، كي راكم؟ J'espère تكونوا كاع bien. ان شاء الله تلقاكم هاد la vidéo بصحة جيده. اليوم ان شاء الله كيما راكم تشوفوا غادي ندير معكم هاد الحلوى بزاف بنينه وتدير كمية كبيره، المعروفة والمحبوبه عند الجزائريين اللي هي البنيون. Voilà، اليوم غادي نعطيكم هاد الكمية شحال دارت لي من حبه، وثاني غادي نقول لكم اللي تنجم وكيما نقولوا تبغي تعاون روحها تقدري ديريه كمشروع، ونعطيكم تاني مع التالي السعر تاعه باش كل وحده تعرف كيما نقولوا كيفاش تحسب السعر تاع هاد البنيون. Voilà، اللي والم كيما نقولوا تقدروا ديروا في اي افراحكم، مناسباتكم وكاع. Voilà، نبدو بسم الله في la vidéo تاعنا، في المقادير تاعنا. هنا حاجة الاولى بديت هنايا بالمكسرات. شوفوا هنا انا كان عندي كانت مخلط، كان عندي هنايا بندق اللي هو noisettes ولوز شوالا، حمصوهم غاية، حمصوهم مليح باش البنيون تاعكم يجي بنين. درت كيله تاع مكسرات، نجمو ديروا كاوكاو، وكيله feuilletine. Feuilletine خيروا هذيك كيما نقولوا ال feuilletine اللي تجي يابسة باش تعطيكم قرمشه في البنيون تاعكم. ودرت كيله تاع بسكوي، نتوما ديروا اي غاليطه كيما نقولوا اي بسكوي. انا شادرت، انا خدمت هنايا جينواز، درت كيله وزدت لها غير شوية ماشي بزاف. المهم كيله تاع مكسرات وكيله تاع feuilletine وكيله تاع بسكوي، ديروا اي نوع تاع بسكوي، وكيله تاع gaufrette. Gaufrette انا خدمت هذا ووفرز، جاي بنين، وتاني ديروه تاع ذوق chocolat. Voilà، في البنيون تنجمي ديري اي كيما نقولوا اي اضافات واحدة اخرى. كاين شوفوا انا حلوة الترك والحسن والمربى ما نبغيهمش في البنيون، نبغي نلمه بالشوكولا tartiner. درت رشه تاع ملح باش تعدل لي الحلاوة، الذوق تاعي تعدله. صافي، درت انا بهذا ال bol اللي متواجد في اي بيت. Voilà، درت كيله، صافي درت كيله gaufrette، كيله بسكوي. نتوما ديروا كيما نقولوا بسكوي اي. Bon، انا الجينواز تاعي في الجينواز تاعي اللي هي البسكوي خدمتها، بصح ما كثرتش فيها السكر باش البنيون تاعي ما يجيش يقهم وما يجيش حلو بزاف. صافي، درت كيله gaufrette تاع شوكولا، كيله مكسرات، وكيله feuilletine، وكيله بسكوي. Voilà، قلت لكم المكسرات حمصوهم مليح. من بعد هنايا درت مغرف كبيره، من بعد كي نشوفوا انا حسيتها شوية هكا حاكم روحها زدت مغرف. صافي، هنا في هذا ال bol درت زوج مغارف كبار تاع مارغرين. انا خدمت بهذه Opaline، تجي منكهه ب la vanille، تنجموا ديروا اي مارغرين واحدة اخرى. Voilà، ولي تكون كيما نقولوا تعرف هكا مكسرة الحلاوة في البنيون تاعها دير مغرف كبيرة تاع كاكاو بني، البني مر، باش كيما نقولوا تنقص لها في الحلاوه. من بعد انا لميت هنايا باوبسيلا هذه الصغيره. شوفوا في هذا ال bol نتوما ديروا ذوبوا زوج هكا قواطه تاع اوبتيلا هذه المتوسطه. و bon، هنايا قبل ما تلموا كي تجيو تلموا باي chocolat tartiner خاصكم تذوبوها شويه، تطلقوها شويه. علاه؟ لو كان ديروها قاصحة كيما نقولوا يابسة وتبدو تلموا فيها غادي هذا البنيون هذا الخليط ما يبغيش يتلم ويولي غير يديكم في الشيكولا، شغل يديكم كمية كبيرة تاع الشيكولا. المهم انا هاد la boîte، هذا القوطي المتوسط تاع اوبتيلا، تنجموا تلموها بماكسون ولا باي شوكولا تكون بنينه باش البنيون يجي بنين. عليها اي حاجة تضيفوها في البنيون تكون بنينه يجي بنين automatiquement، غادي يجي بنين. المهم انا دات لي كاع هذا القوطي. من بعد كمليش بديت ذوبت تاني شوكولا هذيك كريمة البندق المرجان، كملت بيها. صافي، انا ما كانش عندي، لو كان عندي نلم غير بهذه chocolat tartiner. هنا دخلت هذيك الزبدة مليح مليح اللي هي المارغرين، دخلتها غاية. تنجمو ثاني تذوبوها مع الشيكولا وتضيفوها غير كيف كيف. انا دخلتها هنايا، وهذيك ال feuilletine قبل انا شريتها كيما نقولوا كبيرة. كيما نقولوا من بعد كينا حليتها هكا، هرستها بيدي باش ما تجيش باينة في بزاف. المهم ما تطحنوهاش باش البنيون يجي فيه ديك القرمشه، يبان ال feuilletine تبان في البنيون تاعنا. المهم انا بديت هنا نشوفوا في البنيون تاعكم كيما نقولوا ما ديروهش عجينه طرية بزاف، وتاني عجينه ما تتفرفرش ماشي مفته. علاش؟ لو كان غادي ديروه قاصح غادي كيما نقولوا كي تبدو تاكلوا فيه يتفتت بزاف، ولو كان ديروه طري بزاف بزاف غادي كيما نقولوا كل ما تكوروا الحبة تولي طيح معاكم، تهود لكم، ما تقعدش حاكمه روحها la forme ما تحكمهاش. هنا بديت نلم البنيون تاعي. كيما شفتوا الشيكولا مانيش نضيف خطره كيما نقولوا malgré زعما ما كانش على بالي العبارة شحال وصافي. كل وحده وتاني البسكوي كاين اللي يتشرب بزاف، كاين كل فاهميني صافي عليها ضيفولي بشوية بشوية. Voilà كملت هذاك القوطي كاع، ومن بعد قلت لكم كملت بكريمه تاع المرجان تاع البندق. Voilà شوفوا هذا البنيون تنجم اي وحده ديرة مشروع parce que ساهل، ما يدي لا طياب لا والو. هنا بعد كينا هنا هذيك chocolat à tartiner تاني كانت كيما نقولوا حاكمه روحها بزاف، طلقتها شوية في ال micro-ondes. وهذيك الشوكولا تنجموا ديروها في ال micro-ondes ولا في حمام مائي. بعدا وزدتهم 30 غرام. Voilà شفتوا كيما هكا تكون حاكمه روحها، بصح شواله ما تكون قاصحة وتاني ما تكونش. شوفوا انا هاد الكمية تاع هذاك ال bol دالي قولوا 55 حبه حتى 58 حبه. هنا راكم تشوفوا ماشي هذه كاع الكمية، نص كي كورته كيما هكا كليناه بلا ما نطليه كليناه. كل واحد يجي يدي حبه parce que بنين بنيون c'est normal غادي يجي بنين. بعد ذوبت 500 غرام شوكولا. هنا درت دادا بالحليب، درت لها زوج مغارف كبار تاع زيت، هذه كبار، هذه مغرف جاية كبيرة مش كيما اللي ناكلو بها. درت 3 مغارف، نتوما تنجموا هذيك المغرف العادية ديروا 3 ولا زوج كيما انا درت هنا زوج. من بعد زدت كيما نقولوا تطلقوها شوية، ما تخلوهاش هكا غير شوكولا. من بعد هذاك البنيون تاعي كيما شفتوه كان في ال plat، دخلته في الفريجيدير يحكم روحه باش كي نجي نكلاصيه تجيني ساهله. شوفوا هذه احسن طريقه تكلاصوا بها البنيون، تكملوا فيه ربع ساعة تكونوا مكملينه، ولا كيما نقولوا 20 دقيقة تكونوا مكملين هذيك الكمية اللي درتها. نحكم هنايا هكا شبكة ونحط فيها الحبات تاع البنيون تاعي بعد ما بردوا غير شوية. Bon هنا شوفوا ما تكونجلوهمش بزاف، خليهم غير يبردوا غير شوية، parce que علاه لو كان غادي تدخلوهم ال congélateur ربع ساعة ساعة غادي لو كان دخلوهم قلت لكم ال congélateur كي تجوا تضيفوا ال chocolat à tartiner الشوكولا الطالع. هنا خدمت بداده بالحليب، قلت لكم لو كان تكونجلوه بزاف وتجوا هنايا تقلاصوه غادي الشوكولا تاعكم تولي تطردق، parce que علاش ال choc الحمان مع هذيك البرودة تاع البنيون اللي كان في الفريغو غادي تولي الحبات تطردق تولي تتشقق. المهم هنايا شوفوا هنا كي كان فريجيدار غادي c'est normal و déjà راه البرد، غادي الشوكولا تحكم بالخف روحها، نتوما غير تشوفوها حكمت روحها قلعوها بيديكم، ما تخلوهاش هكا تلصق لكم الحبة، ما تتهرس ما والو. ماشي كيما هادو les sablés، انا واه les sablés ما نجمش نديرهم هكا parce que كيما تعرفوا les sablés la pâte كيما نقولوا خفيفة بزاف. شوفوا كي جا lisse كاع، كاين اللي غطسوا الحبة complet، انا ندير غير كيما هكا تجيني ساهله. من بعد هذيك الكمية تاع الشوكولا نعاود نردها تاني ندوبها مع الاخرى ونكملهم. هنا شوفوا في 20 دقيقة ولا بالك même pas كملتهم. هنا حكمت الشوكولا اللي بقات لي درت لها هكا خطوط، تنجموا ديروا اي تزيين تبغوه نتوما وتفضلوه. هاد البنيون شوفوا بهاد درتها انا قلت لكم لوز و noisettes، تنجموا تبيعوه dix mille ولا ديروه كاوكاو كيما نقولوا تبيعوه 7 mille، وتكونوا زعما هكا par exemple وحده تبغي تبيعه. كيما نقولوا اي واحد يبغي كيما نقولوا عنده يعاود يبيع فيه، يعاود له البيع كيما نقولوا، ديريه كمشروع مع voilà ديريه 7000 بالكاوكاو، ولا كان noisettes مكسرات جوز ولوز كيما نقولوا 10000 حتى ل 11000. قلت لكم الا كاوكاو 7000، هو كيما نقولوا يدير فيه 8000 8500. ولا تبغيه كيما نقولوا تبيعيه مباشرة، تكوني خادمته commande تخدميه 8000 بالكاوكاو، وإلا كان noisettes وكاع 11000 voilà. وكل وحده تبقى عندها على حسب شحال شرات سلعه، لا بالجملة ولا بال détail، صافي تبقى عندك. voilà هنا بعد ما زينته هنا غادي نقسم معاكم حبه تشوفوا كي جا vraiment بنين بزاف. voilà وتاني يدير كمية كبيرة. voilà ان شاء الله تجربوه ويعجبكم، وما تنسوش تاني تدعموني في القناة تاعي بالاشتراك فضلا وليس امرا، وتاني تفعلوا الجرس باش توصلكم كل وصفه جديدة من قناتي. نقولكم مع السلامة والى فيديو واحد اخر ان شاء الله.